السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم منظر طبيعي رائع وسهل وجميل، والجميع يقدر يرسم هذا المنظر بكل سهولة. اللون الطيني أو البيوت اللي هي مصنوعة من الطين، حتى بيقولوا في الأمثال كان زمان البيوت من طين لكن القلوب كانت من ذهب. ازاي نرسم البيوت اللي هي بالطوب الني أو بيسموه الطوب اللبن أو البيوت القديمة اللي هي مصنوعة من الطين. ان شاء الله اليوم هنتعلم ازاي نجهز درجة اللون الطيني بكل سهولة ونرسم منظر طبيعي سهل وجميل مع بعض. نبدأ على بركة الله. اولا اللون الطيني، ركز معايا كويس، بيتكون من ايه؟ حضرتك هتحط على الباليتة لون احمر وقده لون اصفر وحاجة بسيطة جدا من الازرق. يبقى كميتين من الاحمر والاصفر بحيث انك تخلطهم يديك لون برتقالي، وتبدأ تضيف عليه الازرق تدريجيا، وبعد كده هيديك درجة لون طيني غامقة فتبدأ تفتحها باللون الابيض. تعالوا بس نكمل مع بعض واحدة واحدة، وهنشرح كل حاجة وهنتكلم في كل شيء بالتفصيل، والمنظر سهل وجميل. زي ما انت شايف كده اللون الازرق بيدخل اهو في اللون الطيني فبيديله شكل جمالي اكتر، وهنعرف كل ده مع الشرح. تابع معايا حركة الفرشة دايما باستمرار علشان تقدر تنفذ هذا المنظر بكل سهولة. منظر طبيعي بيعبر عن الريف المصري، وفي كثير من البلدان منها العربية والبلدان الأجنبية كانوا في الأوقات أو في الأزمنة الماضية كانوا بيستخدموا الطين في بناء البيوت بهذا الشكل. هنتكلم في كل شيء بالتفصيل، ولكن بداية نصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة للعالمين. وكالعادة بطلب من حضراتكم وضع لايك أسفل الفيديو دعما لنا كي نستمر، واشتراك في القناة لو حضرتك أول مرة تزورنا في القناة. يسعدنا اشتراك حضرتك في القناة وتفعيلك لزر الجرس حتى يصلك كل جديد. لوحة قماش والشغل بالفرشاة والألوان الأكريليك، وده التخطيط زي ما حضراتكم شايفين. بيت على اليمين أقل انخفاضا، وبيت في المنتصف عبارة عن دورين فيه باب فوق وباب تحت، وباب أو بيت آخر جهة اليسار بيظهر منه الواجهة والجانب الأيمن من هذا المنزل. بنملأ بشكل مبدئي بهذا الشكل، بتشعر وكأن درجة اللون الطيني كده رايحة للبن قليلا، ولكن اللون الأزرق هيقفلها سنة، يعني تبدأ تضيف سنة أزرق بسيطة قوي يبدأ يقفلها معاك ويحولها للون الطيني. دي ألوان مبدئيا كده. احنا بنحط بنملأ المساحات هكذا، وبعد كده نبدأ نضيف سنة أسود نملأ بيها الفراغات زي الأبواب. وطبعا هنا في فاصل بين البيت ده والبيت ده، فبنزود الظل في المنطقة دي زي ما حضراتكم شايفين اهو. اللون الاسود بيجي منين؟ بيجي من كميتين متساويتين من الاحمر والازرق، وتضيف عليهم قليل جدا من الاصفر يديك اللون الاسود اللي انت شايفه ده. ركز في المعلومات دي وطبقها بنفسك وهتلاقيها سليمة 100% ان شاء الله. الضوء جاي من جهة اليسار، عشان كده ده الجانب الايمن في المنزل هيكون واخد ظل هكذا. بدأت الملامح يعني تظهر قليلا معانا. في سلم في مقدمة المنزل اللي هو في المنتصف، والمنزل اللي على اليسار فيه باب وشباك. ركز بقى في الفنيات دي، لانك انت هنا بتظهر الفرق بين المنزل اللي في المقدمة والمنزل اللي في الخلف. فبدأنا نزود ظل اهو على واجهة المنزل اللي هو في الخلف، البيت اللي هو في المنتصف ده. وبتحط من وقت للتاني الفرشة في المية كده. دي الفرشة هي راحت في المية، شوف بدأ اللون اللي فيها يخف مع سنة أبيض قليلة جدا. هنا ببدأ أزود الظل أعلى المنزل بحيث يحدد لي المكان اللي هو فيه سقف المنزل. وطبعا زي ما حضراتكم عارفين سقف المنزل هنا في البيوت دي بيكون من البوص أو القش أو الجريد الناشف. فإحنا هنرسم ده بالتفصيل إن شاء الله ويظهر بشكل جميل جدا. والجريد اللي هو إيه؟ اللي هو بنحصل عليه من النخل أو من نخيل يعني.
بنزود كده في المنطقة اللي اسفل السلم الظل هكذا. من وقت لآخر بتحط الفرشة في المية، بيبقى معاك كوباية كده فيها شوية مية، تحط الفرشة كده وتنفضها في المية وتروح بيها تعمل بيها دمج هكذا. يعني معظم الحركات اللي انتوا شايفينها دي ما هيش لون خالص، لا ده اللون اللي في الفرشة، بس بحط الفرشة في المية كده وبروح ايه ادي التأثيرات الجميلة اللي حضراتكم بتظهر قدامكم دي. تابع بس كده حركة الفرشة معايا. شوف ببدأ اخف الظل هنا، باخد من اللون الغامق ده الاسود ده وادمج. بندمج ازاي؟ بندمج عن طريق انك تحط الفرشة في المية اهو زي ما حضراتكم شايفين. بدأت تظهر ملامح التلات بيوت اهي. في انخفاضات او مناطق كده متعرجة كده في المنزل نتيجة انك انت بتضرب ضربات بالفرشة بالفرشة كده في الواجهة بتاع المنزل بلون غامق سنة، فبيبان لك انخفاضات وارتفاعات في المنزل. ابدأ بقى هنا على الحرف بتاع البيت كده وازود الضوء. شوف زودت سنة ابيض بسيطة اهي على اللون، واخد من الابيض ده واروح جهة اليمين كده. شوف هنا الفرشة حطيتها في المية على اللون اللي كان فيها اللي هو اللون الفاتح، وبدأت أدمج كله ببعضه بهذا الشكل. فبيبان لك المنطقة الغامقة بتفضل موجودة برضو باينة اهي غامقة، البقعة اللي هي موجودة الغامقة دي غامقة، ولكن بتبقى ايه يعني لونها ضعيف شوية. شوف دي طريقة الرسم وطريقة دمج الألوان الأكريليك، وإزاي تتعامل مع الألوان الأكريليك بكل سهولة. أزود الأبيض أهو، وشوف بقى هاخد من الأبيض ده إزاي وأوزع على واجهة المنزل أهو. شوف بعرض الفرشة كده وابدا اخد كده هكذا. شوف شكل شايف التأثيرات البسيطة دي؟ طبعا الناس اللي حابة رسم فاهمة الكلام اللي احنا بنقوله ده. بدرجة لون غامق شوية من بين الاسود والبني ببدأ احط السقف اهو. اللي انت شايفه ده هيبقى عبارة عن جريد بتاع نخل وبوص وعبش، اللي هو الخشب القديم اللي بيعملوا بيه سقف المنزل. فهنرسم الملامح دي ازاي وهيظهر ده ازاي؟ ركز معايا وما تسيبش اي حاجه تفوت منك. ده الباب اللي فوق. ازود بقى السقف اهو. شوف السقف كده الجريد والحاجات دي تبقى بارزه عن جسم المنزل كده بحاجه بسيطه بتديك شكل جمالي. وبيقفل معاها البيت التالت اهو. فاللون ده لون اسود، او هو نفس اللون الطيني بس احنا حاطين عليه مزودين عليه سنه اسود بسيطه كده. كل الحواف بتاع البيبان بتديها درجة لون فاتحة كده، وتاخد منها وتدمج حواليها. لاحظ شوف في كل مرة بتلاقي شكل البيت او الواجهة بتاع المنزل بتاخد تأثيرات جميلة اكتر. شايف الفرشة هتجيب ايه وهتروح فين؟ ركز اهو. انا هنا حطيت الفرشة في المية، خلي بالك لان كان فيها لون ابيض، وبدأت كده ايه. طبعا بعد ما بتحط الفرشه في الميه كده بتمسحها في حافه الكوبايه كده او حافه الكاسه عشان تفضي الميه اللي فيها. ما تروحش بقى مليانه ميه كده عشان ما تسيلش منك، وايدك تبقى طايره خفيفه، يا دوبك شعر الفرشه كده بيلمس ايه اللوحه يعني. شايف الميه بتعمل ايه؟ الميه بتسيح لك اللون الاكريليك كله وتديك تأثيرات رائعه. وعليكم انكم انتوا تجربوا ده بنفسكم، وده سر من اسرار الرسم بالاكريليك، انك انت الفرشه تبقى في الميه شغاله في الميه باستمرار. شايف بقى حافة الباب هنا اللي هو قبل السلم دي؟ بس هتلاحظ حاجة ان لازم يبقى المنطقة اللي تحت السلم دي لونها غامق قوي لان فيها ظل كتير. جيت تاني بزود الضوء هنا في المكان ده واخد. شوف يا دوبك الفرشة كده شعر الفرشة بيلمس اللوحة. شوف باخد من الابيض ده او اللون الفاتح ده واروح. طبعا ده مش لون ابيض صريح، خلي بالك ده هو لون اللون الطيني، بس ايه اللون ابيض بخلطه باللون الطيني عشان يديني درجة اللون الفاتح قوي. يعني احنا مشتغلش باللون الابيض صريح. شايف كل حركة بتعملها بالفرشة كده بتديك تأثيرات في واجهة المنزل. بحاول اخف الضوء هنا، بحاول اخف الظل في الواجهة اللي هي مشبعة بالظل دي. وبرضو بروح على الحافة كده بتاع المنزل من جهة اليسار من جهة الضوء وازود الضوء. شوف ازاي الواجهة هنا بقى هتبقى مشبعة بالضوء اكتر. ركز
ده اللون المضيء اهو من اللون الطيني، وببقى حريص على ان في ضوء خفيف قوي داخل على الواجهة الاخرى اللي هي المفروض انها مشبعة بالظل. ركز وشوف اتجاه الفرشة وحركة الفرشة، شايف ضوء خفيف قوي رايح هناك، بحيث انك انت عندك واجهتين عشان البيت يظهر مجسم امام حضرتك، فبيبقى فيه واجهة فاتحة مشبعة بالضوء، والواجهة الاخرى اللي هي جهة اليمين دي بتكون مشبعة بالظل. حطيت الفرشة في المية كده وبدأت بنفس الفلسفة ونفس الطريقة ان انا اعمل دمجة كده واعمل خرفشة في سطح البيت. يدوبك كده الشعر الفرشة يلمس اللوحة، وازود كده ضوء خفيف من فوق وبس. كل ما بتنزل تحت عند السلم كده الظل يزيد يعني. قربنا بقى اهو الكاميرا عشان نشوف الزعف والجريد اللي احنا عاملين بيه سطح المنزل او سقف المنزل هيتعمل ازاي. بدأت ازود سنة ابيض خفيفة قوي، وادي كده تأثيرات ضوء على الجريد ده. دي مرحلة اسيبه ينشف ويجف، واروح ارسم السماء بسرعة بلون تحس كده انه رايح للبنفسجي. جاي منين اللون ده؟ الاحمر، قليل جدا من الاحمر بتضيفه على الازرق مع سنة ابيض يديك اللون البنفسجي الفاتح الجميل ده. ملينا السماء، مش عايز اكتر من كده. وبالمرة املأ الباب باللون البرتقالي الرائع اللي هو اللون الخشبي ده. ده لون الخشب اهو، والشباك ايضا. لوحة فيها احساس بالحنين للماضي، جيل السبعينات وجيل التمانينات هو اللي يعرف ده، واللي موجود من جيل الستينات يعرف قيمة المعنى اللي انا بتكلم فيه ده. شوف الفرشة هنا يدوبك شعرها كده بيخطط خطوط، يديك كده ان سطح المنزل كده فيه خرفشة. ده كله انت بتستمتع وانت بتعمل الاداء ده، بس واحدة واحدة. حاول تقلد، حاول ترسم كتير، هتلاقي مستواك بيزيد واحدة واحدة. وكل ما تشتغل طبعا من صورة قدامك كل ما مستواك يعلى اكتر واسرع. اللعبة هنا اللعبة هنا ان انا بس بشبع الواجهة دي ضوء قوي، لان اكتر واجهة معرضة للضوء، ضوء الشمس مباشرة. الشمس جاي من جهة ضوء الشمس جاي من جهة اليسار، فالواجهة دي معرضة للضوء اكتر، فهي اللي هتبقى مشبعة اكتر بالضوء. شوف يا جماعة انا مش باخد لون على الفرشة خالص، هو اللون اللي في الفرشة عليه سنة مية بسيطة قوي، نقطة مية بسيطة قوي، بحط حرف الفرشة في المية كده واروح ادي التأثيرات اللي حضراتكم شايفينها دي. نرجع نفتح اكتر اهو. شوف كل ما اللون يجف بتاع الاكريليك تروح تفتح كده سنة بسيطة، وتدي بقى يعني مجرد بس خطوط بسيطة كده، رطوش كده بتعملها. بص دوبك ده بيديك ارتفاع وانخفاض في سطح في الواجهة بتاع المنزل، اللي هو يحسسك فعلا بالطينة او المبنى اللي هو مبني بالطين. ما بيبقاش مستوي بنسبة 100%، بيبقى فيه متعرج كده عالي وواطي. كل الخرفشة دي اللي انت بتعملها بايدك دي بتظهر لك اكتر طبيعة البيوت اللي مبنية من الطين. ماشيين مع بعض واحدة واحدة، والمرحلة اللي احنا بنعملها في البيوت التلاتة بزود سنة الضوء بسيطة وامشي بيها كده بهذا الشكل. يعني الحافة دي يعني معرضة اكتر للضوء من اعلى، فبديها برضه سنة ضوء نركز.
مش عايزين نسيب حاجة علشان نقدر نستفيد اكتر. شايف بقى الحتة الفنية اللي هنا دي؟ رجعنا بقى لسطح المنزل. هنعمل الجريد الناشف. عارف انت لما تيجي ترسم النخل بتعمل الجريد بتاعه بيبقى فيه زعف، هو نفس الكلام، هنرسم الجريد ده بالزعف بتاعه بس ناشف، بوش الفرشة كده او بشعر الفرشة كده. الناس هنا في الوقت ده كانوا بيشقوا النخل ده، النخلة الطويلة دي بيشقوها نصين ويحطوها يشيلوها يحطوها فوق البيوت بدل الخشب، بدل عروق الخشب يعني، ويبدأ يحطوا فوقيها ايه؟ الجريد ده. فيبدأ ايه؟ سطح المنزل يبقى بهذا الشكل. شايف؟ جريد ناشف وضوء الشمس واضح على سطح المنزل بهذا الشكل. الحاجات البسيطة دي هي دي اللي بتظبط لك الدنيا قوي في الرسمة بتاعتك. شايف؟ اتجاه الفرشة يختلف هنا لما اكون واقف على اليمين غير لما اكون واقف على الشمال. يبقى القصة هنا كلها قصة ايه؟ انك انت ازاي تلعب بالضوء والظل، ازاي تلعب بالضوء والظل، توزع ضوء وظل صح بنفس الوان الطين. هنملأ المساحة اللي هي الارض الموجودة، اليابس اللي موجود امام المنزل بطريقة سهلة وبسيطة خالص، زي ما حضراتكم شايفين. طبعا اللوحة بتاعتنا العرض الطول بتاعها كده 120 سنتيمتر في 120 سنتيمتر، فلوحة كبيرة يعني. شوف بقى، ادخل بالابيض كده وابدأ اسيح الالوان دي في بعضها يبقى فيه ضوء وظل اهو. هندمج كل الالوان دي في بعضها دلوقتي بحيث تبان الارضية بتاعتك واحدة بس فيها ايه؟ توزيعة كده ما بين الغامق والفاتح. ركز مع حركة الفرشة. في كل مرة كده ارجع للحافة بتاع الواجهة دي كده بتاع المنزل دي، الحافة نفسها، وازود لها سنة ضوء فاتح كده، لون فاتح كده وخرفشة بسيطة قوي. يعني فيها سنة البرتقالي شوية المرة دي. يبقى انت بتشتغل في اللوحة وعينك على كل منطقة فيها عشان تبقى مسيطر على اللوحة. شوف بقى كده الخرفشة البسيطة اللي هتدخل هنا، في كل مرة بتلاقي اللوحة راحت للأفضل. يلا بقى نسرح شوية، زودنا الأبيض يبدأ يدخل كده مع درجة اللون اللي في الأرضية الغامق، يكسرها لي شوية ويبقى الألوان كده ايه تمتزج في بعضها. زودنا سنة ظل اهو. شايف بقى هنا سنة الأسود اللي نزلت اللي دخلت بيها تحت البيت على طول دي، تعمل لك سنة ظل خفيفة كده تحت البيت. شوف، أو بتحدد البيوت، وباخد منها وأسيح اللون كده. سبت الفرشة اللي أنا رسمت بيها الخط الأسود ده وجبت الفرشة التانية، اخد من الخط الاسود ده واسيح كده واعمل ظل تحت البيت مباشرة. شايف؟ لمسة بسيطة خالص لكن بتغير لك شكل اللوحة. الشغل في هدوء والشغل وانت دماغك رايقة تلاقي نفسك عملت شغل حلو. وشوف، اسيب الفرشة بقى دي واجيب فرشة تاني، اخد اللون ده الغامق ده وافرش بيه كده واسيح اللون بهذا الشكل اهو. سهلة دي،
سهلة جدا وبسيطة، وتكون في دماغك حاجة زي كده انك انت تعمل حاجة زي كده. زود الضوء، طبعا جهة اليسار اكتر، وكل ما بنروح ناحية اليمين كده الضوء في الارضية نفسها في اليابس الضوء بيقل شوية اهو كده. ما يبقاش باقي قدامنا غير السلم اللي هو امام المنزل ده، هيبقى سلم الحجر، سلم بسيط خالص بين الابيض والاسود، هيتعمل بسهولة في اخر اللوحة. سن الضوء كده، سنة ظل كده في الحافة بتاع الباب اهو، والشباك ايضا، لان الضوء جاي من اليسار، فالحافة دي واخدة ظل. وبندي تأثيرات في الباب كده على اساس ان هو يبان يعني باب خشبي قديم بسيط، صنع يدوي. هنا بقى الاسود ده يلعب دور قوي جدا وجميل جدا. شوف المنطقة دي المفروض انها مشبعة جدا بالظل. دخلت بالفرشة باللون الاسود كده وحددت السلم، واخد من الاسود ده بقى بالفرشة التانية واسحب على فوق كده وادمج. شوف سبت الفرشة خالص، اجيب فرشة تانية اهو ومشبعة بالمية، باخد من الاسود واروح كده واطلع سنة بسنة، بحيث ان البيت الواجهة دي من فوق هتبقى فيها ضوء، وكل ما تنزل لتحت هيبقى ايه فيه ظل، واسفل السلم كذلك فيه ظل. شوف المية عملت ايه، كسرت الضوء، كسرت الظل بس بطريقة سهلة وبسيطة خالص، وفرشت الظل معاك وعملت دمج للون مع الأرضية بتاع المنزل. شجرة أو شجرتين متماسكين في بعض مع بعض خلف المنزل أو خلف البيوت دي بكل بساطة باللون اللي هو الزيتي الغامق، أزرق وأحمر قد بعض، وبتزود عليهم كمية يعني أصفر لحد ما يديك اللون الزيتي ده. طبعا الالوان الرئيسيه عندنا اللون الاحمر والازرق والاصفر والابيض. طب اللون الابيض اللي احنا شغالين بيه ده عباره عن ايه؟ عباره عن دهان الحوائط اللامع المائي، طبعا بنقول عليه هنا في مصر بلاستيك، لكن يكون لامع. يعني انا بشتغل بالبلاستيك اللامع، نص لمعه لمعه كامله مفيش مشكله. شجره اهي خلف المنزل بكل بساطه. يبقى بنرتب كده المراحل بتاع الصورة بتاعتنا والرسمة بتاعتنا بطريقة بسيطة خالص، ونقدر كلنا نشتغل بالفلسفة دي وبالطريقة دي. جبت فرشة رفيعة اهي اعمل بيها الفروع الرفيعة. شايف قد ايه الموضوع سهل وبسيط؟ احنا بنتكلم يا جماعة في رسمة بسيطة جدا، يعني كل الناس زمايلنا واخواتنا اخواننا واخواتنا المبتدئين والمبتدئات في الرسم يقدروا ينفذوا ده بكل سهولة. شايف اللوحة كبيرة ازاي؟ لوحة 120 سنتيمتر في 120 سنتيمتر. دخلنا على مرحلة الحشائش، سيبنا السلم دلوقتي مفيش مشكلة. باللون الزيتي اللي كنا شغالين بيه الشجرة بنبدأ نحط زي نباتات كثيفة مع بعضها كده او عشب كتير قوي، وبعد كده ندخله باللون ايه الاصفر الكناري او اللون الاخضر الزرعي، نفتح منطقة الحشائش دي بكل بساطة. بس اتعلم ازاي تمسك الفرشة وتتحكم فيها وازاي توزع. طبعا في هناك نهر خلف البيوت بعيد خالص اهو ظهر منه جزء بسيط، وقربنا الكاميرا هنا وبدأنا نسحب الحشائش دي في مساحة المياه اللي امام المنزل. دي مساحة مياه يعني ممكن نقول مثلا ترعة صغيرة، وبنبدأ نحط تأثيرات ما بين اللون الاصفر الكناري والاخضر الزرعي علشان اظهر الحشائش بهذا الشكل. ضربات بسيطة جدا بالفرشة بتظهر لك الحشائش، بتوزع الضوء على الحشائش. بعد ما بدأنا باللون الغامق، طب ليه بنبدأ باللون الغامق؟ ده سؤال. علشان نجيب العتمة او الظل اللي بين الحشائش وبعضها، فبتبدأ دايما باللون الغامق في رسم الاشجار والحشائش. طبعا
لما بكون واقف على اليمين وضعية الفرشة بتكون مختلفة عن لما أكون واقف على الشمال، أو بمعنى آخر لما تكون اللوحة على شمالك بتكون صعب شوية لو أنت شغال بإيدك اليمين، ولما تكون اللوحة على يمينك بتكون أسهل. ضربات بسيطة جدا وتأثيرات للحشائش كده، ودخلنا باللون الأحمر البسيط يدينا كده حبة ورود، حبة ورد بسيطة اهو. شوف ضربات على سن الفرشة كده ما بين الأحمر والأبيض. السلم بتاعنا ما بين خط بالأسود وخط بالأبيض كده، هتبص تلاقي السلم ايه ظهر معاك سلم حجر، من الحجارة اللي هي البسيطة خالص اللي الناس بتعملها يدويا، لأن كل حاجة في اللوحة هي عناصر بسيطة وبتفكرنا بالماضي والزمن الجميل يعني. فنانين وفنانات متابعين القناة ومبتدئين ومبتدئات، اخواننا اخواتنا، اتمنى في هذا الفيديو ان انا اكون قدمت لحضراتكم يعني لمسة بسيطة وكلكم تقدروا تنفذوها. بص على البيوت من اعلى كده، شوف ازاي غطينا البيوت دي، سطح البيوت جه ازاي من الجريد الناشف، وكل حاجة في الفرشة بتفكرك بالبساطة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، فلو عجبك الفيديو واستفدت فعلا او ما استفدتش قوي، يا ريت يعني تضع لايك. ضع لايك الان دعما لنا كي نستمر. بفكر حضراتكم قبل الخروج من الفيديو وقبل الانتهاء، ضع لايك الان واشترك في القناة وفعل جرس الاشعارات حتى يصل كل جديد. دي اللوحة بتاعتنا، لوحة بسيطة جدا بعناصر قليلة جدا، شايف، بدون اي فلسفة خالص ولا تعقيد. رسمنا الحشائش بكل بساطة، ورسمنا المنزل والبيوت القديمة بكل بساطة، وحبة حجارة على الأرضية. ما تنسوش شاشة النهاية، انتبهوا لشاشة النهاية واشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات. والمنظر أهو من مسافة قريبة، يا رب يعجبكم. ونفذوا ده بنفسكم واشتغلوا على نفسكم، ومستواكم هيزيد واحدة واحدة إن شاء الله. وتابعوا القناة واستنونا في الفيديو القادم إن شاء الله تعالى. أشوفكم على خير فيديو جديد. أخوكم محمد عبد من جمهورية مصر العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.